بعد هذا après صاحبك رانا كاع سمعت بلي شارب بالزطله، ما يجيش معانا، ما كش من يجي معنا لذاك الجبل الهيمالايا. ها لا لا بويا اصبر، زيد اعطيله فرصة حوج، ما تحكمش عليه هكا بالخاف. صاحبي بجوكي كيف راك؟ اسمح لي، جبت معايا الزطله اللي قلتها لك ذيك النهاراتي ولا ما جبتش الزطله؟ قول لي، انا مسخص الزطله قوي. ما جبتهاش، بصح نقدر نجيبها لك الخطرة الجايه. ممكن تجيبها معايا، ممكن ما تديش كاع عليها. ما نديهاش فيهم. اسمح لي يا بويا، والله لا هو ناس ملاح، برك اعطي له فرصة حوج، صنت لي دير عليا حوج. حناح نعطي لكم غير ال week-end برك. هاك تشوف لنا جبنا ذي الصراكة شابة ورقنا الحية باهية يعشينا مليحة هكا ولا لا؟ إيه مليحة صح. المهم خلينا نشوفوا. انا جبت لكم الحية، ما كان لا تقلقوا، انا جبتها لكم. ها ها ها، وجيب لك الشربة اللي تبغيها زيد عليها، مشي هكا مريقلة ابوي. تبان خليني نشوف نذوق ومن بعد كي نشوف. ايوا بدا يبغيني، الحياة بدات تعجب بيا مريقلة كيما كنت ندير لها direct. الشوربة هايلة وكل كاع الصوالح، بصح قول لي مين تجيبونا القزوز؟ ما جبناش القزوز. شو هي؟ ما يعطيكش يتعشى بلا ما يشرب القزوز ولا يفطر. حاوجي ما سمعتناش نهضروا ديك خطرة، والله نسيت. بوي ما تخاودي ديرها بالعاني يا حوج، خل ما قلت لكم جيبوا القزوز. لا لا اسمع له، اسمع، اسمع له، الخطرة الجاية يجيب القزوز. ما يجيبش القزوز. انا كشغل صنعت هذه ال pâtisserie تاع تشينا، ممكن تعجبك مانيش عارف اخ انت. المهم، ذوقها، ممكن تحل في بلاصة القزوز. هذيك الحية اللي دايرها في وجهك هذيك بطاطا ياغورت ولا مش عارف شوف ذيك الحية بالله عليك. ابوي خلاص هاك خرجت من السبيطار، تسمح له ان شاء الله بربي وكلش. خلاص خليني نرقد ونريح ومن بعد كي نوض ثم كنهضر معاك، ماني طايق ندير والو دروك. هاني درت لك لهنا عرس، هيا نبداو. لا نقص الصوت راسي، هيا نبداو. يا ريح ابل. ابل طفيه. احي بوي، اصبر اصبر راني جاي نسلكك. تعبان السيد.